شايفين الفرق؟ دي كده بالطريقه اللي انا بقول لكم عليها باللوز باودر، ودي من غير. وسريعا كده عشان الفيديو بيبقى سريع، كل اللي انا بعمله اي مسكره عندك انت شايفه ان هي عطلانه من الاخر، مش بسرعه برضو، ما بتنشفش بسهوله يعني، دي برضو تركيه حلوه جدا ليكي. او لو هي ما بتكثفش رموشك يعني كفايه، بتجيبي المسكره اللي عندك ايا كان نوعها ايه، انا بستخدم دي اماندا، وبتجيبي لوز باودر ممكن ده او اي نوع تاني، الاصفر او ده اي حاجه يعني مش هتفرق. بعمل ايه؟ بطلع الفرشه واحطها في اللوز باودر واعمل بيها طبقه على عيني، بعد كده بدخلها تاني وارجع احط بيها كوت. ممكن تحطي بيها كوت واحد لو انت عايزاها كده، ممكن كوت تاني لو انت عايزاها اتقل كمان من كده. هي بتبقى ده شكلها الطبيعي، لكن كده بتديني كثافه، ولو عايزه كثافه اكتر حطي تاني منها، ممكن يلزق سنه بسيطه. وعندكم الفرشه اللي هي بتفرق الرموش دي فرقوا بيها، ولو بتعرفوا تفرقوا بيها هي او نضفوا الفرشه كويس وفرقوا بيها هي، هتلاقوهم متفرقين كويس جدا اهو، تحفه.